ازيك يا صالح؟ ازيك يا حبيبي؟ أنا كويسة، أنت عامل إيه؟ أنا كويس. نورت يا صالح. عمي ورضا عاملين إيه؟ وحشتيهم. هما كمان وحشوني أوي. أخبارك إيه؟ وشغلك عامل إيه؟ تمام الحمد لله، أهي بترسم. محتاجة حاجة كلميني على طول، ما تتكسفيش. أنت عارفة كان في بينا عيش وملح. وأكتر من العيش والملح يا صالح. طب أنا همشي بقى، بس كنت جاي أطمن على نور. طب ما تستنى أعمل لك كوباية شاي. معلش، خليها المرة الجاية. خلي بالك من نفسك يا حبيبي. صالح. ايوه حبيبي. يبقى تعالى تاني عشان تشقر على نور. يعني انت عارف ان هو ملوش غيرك. سلام يا حبيبي. سلام.